سندويشات المكسيكانو. لتتبيلة الدجاج بهار مكسيكانو، فلفل أسود، بودرة ثوم وملح، ومعلقة دبس فليفلة وشوية زيت. قلبتهم مع بعض كتير منيح لحتى الدجاج تشرب كل التتبيلة. قطعت فليفلة لشرائح رفيعة، وقطعت بصل لشرائح كمان. حطيت شوية زيت بمقلي على النار، بس حمو حطيت فوقهم الدجاج، تركتهم لحتى استووا من هيدي الجهة وقلبتهم على الجهة الثانية. ضفت فوقهم الفطر. الخطوة الثانية لازم نضيف البصل، بس الفطر اللي عندي بده استواء زيادة. قلبتهم مع بعض شوي، رجعت ضفت البصل، بعد منها بشوي ضفت الفليفلة وحطيت لهم صويا صوص، وجبت سمون قصيته بهذا الشكل، حطيت مايونيز، بعد منها خلطة المكسيكانو ومخلل خيار. بخيت المقلي بالزيت وحطيتهم، حطيت عليهم تقل وقلبتهم على الوجهين لحتى استووا واخذوا هيدا اللون. قدمتهم مع بطاطا وكريم توم. جربوها بهيدي الطريقة واعطوني رأيكم، ولا تنسوا الاشتراك.